فضلا إذا كنت مسلم لا تنسى اللايك ليرى الجميع عدد كبير من المسلمين في هذا الفيديو. السلام عليكم. شاهد ماذا ظهر اليوم فوق المسجد الأقصى المبارك. معجزة كبيرة جدا للمرة الثانية. منذ يومين عرضنا لكم فيديو تم التقاطه من محيط المسجد الأقصى المبارك، قد ظهر فيه سرب كبير من الحمام أخذ يحلق فوق المسجد الأقصى في مشهد تقشعر منه الأبدان. وكان هناك في الفيديو صوت أذان واضح جدا ومسموع، وكأن هناك شخص يؤذن، مع أن الوقت كان متأخرا من الليل، وكان المسجد الأقصى مغلقا من جانب الاحتلال الإسرائيلي كما تشاهدون. هذا هو الفيديو الذي عرضنا لكم. ولكن الأمس قد ظهر سرب الحمام مرة أخرى، ولكن هذه المرة ظهر بوضوح شديد. ليس هذا فحسب، إن دققتم النظر في هذه المنطقة التي فوق المسجد الأقصى ستجد شيء غريب يمر بشكل سريع جدا كسرعة البرق. لاحظوا معنا ودققوا النظر في السماء. هل رأيتم هذا الشيء؟ سبحان الله، سرب كبير من الحمام يحلق فوق المسجد الأقصى في وقت متأخر من الليل، وشيء غريب جدا يظهر في السماء. هذا دليل على أن المسجد الأقصى في حماية الله عز وجل. اللهم انصر فلسطين وأهلها.